سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا
فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات
والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد
وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 وحفظا من كل شيطان مارد
وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب